السلام عليكم. اليوم راح نحضر معكم جلبان بالمرقة حمراء والدجاج. déjà كنت حضرتها معكم باللحم. تبعوا الوصفة، نتمنى تنال اعجابكم. كمية تاع الزيت، سنة تاع الثوم والدجاج، حبة تاع البصل، نقليهم مليح ونضيف مغرف كبيرة طماطم مصبرة. les épices حطيت وحدة جامبو اختياري، فلفلة حمراء، فلفل اسود، مرق من الماء سخون. استعملت جلبان congelé، غسلته مليح وضفته للمرقة بعد ما غلات، خليه يطيب. قدمته مع بطاطا مقلية وهذا هو الشكل النهائي، يجي بزاف بنين. جربوه وخلوا لي رايكم في التعليقات. الى الفيديو القادم ان شاء الله.